يعني الخلاصة ديال القول هو انه دابا حتى اللي في المغرب ولا نتايا كاع، واخا ما عارفين تكون في امريكا داكشي، فاش تحاول تطلب الله، طلب شي حاجة كبيره، طلب شي حاجة مزيانه، طلب الصحه، طلب بزاف د الحوايج، لانه غادي توصل داكشي. بحال دابا شحال من واحد في المغرب كيتمنى حاجة وحده، شي زوجه مستوره، وليدات مستورين، يعيش في دار عاديه، تيعيش داك الشيء اللي حقوقي normalement في اي دول العالم. هادشي هذا خاص، هادشي هذا عادي، ولكن هو كيتمنى هذاك الشيء. علاش؟ لانه مسكين دايز من القهر وبزاف د الحوايج، فربي كيوصلوا له داك الشيء وكيعيش هكاك بانسان عادي جدا، يقدر يكون في المغرب ولا في شي دولة اخرى ويعيش عادي. وكاين اللي فعلا كيحلم وكيحلم كبار وكيطلب الله يعطيه شي حاجة كبيرة وكيوصل داك الشيء كبير، وكتولي دوك الحوايج الكبار ما عندها حتى شي قيمه. لانه نقول لكم واحد الحاجه، راه اي حاجة انت كتمناها وكتبان لك شي حاجة واعرة بزاف، راه فاش كتوصل ليها كدوزي واحد الوقيته صغيرة كتولي تجيك عادية. راه شحال من حاجة شريتها زباله، فلوس غاليه، والله الا ولات كتجيني عادية في الناس دابا.